نطلبوا فتح تحقيق عاجل، ونطلبوا باش الوالي هذايا اللي كان frein و barrage المشروع، كان يوفر 1500 موطن شغل، 7500 نفر، حرم 7500 نفر من العيش الكريم. المشروع هذا 85% معناتها مبني، المشروع عنده الحوز والتصرف. اتصلنا بسي محمد بن سالم وزير الفلاحة، دخل مع الوالي قال نعرف ان الامور هذه غلطه ومغلوطه وحرام في حرام، تبقى شي يعمل ربي، برا دفعوا له 100 مليون والبقية على مراحل. هزينا الشيك للوالي وهزينا له ال contrat بعد اللي هو واسطه، رفض لك الشيك هذاك وقال يا ودي اني ما تفاهمناش على 100 مليون، تفاهمنا على مليار و500. حرمنا ولاية سليانه من 1500 موطن شغل. نحمل الحكومة ونحمل باش نحمل الوالي واللي سمى الوالي واللي قاعد يغطي على الوالي، هذا من كل باش نحملهم المصاريف الكل اللي تثبتها، ومانيش ساكت على الحكاية هذه. حرمان نتاع 1500 مواطن باش يحبوا يعيشوا ويحبوا، فهمت الله، يلقاو معناتها ما يخدموا، وتعطيل معناتها مستثمر كان لازم ماشي لاهي ولا ماشي البان كي مون وباش نشكي بهالمجموعه هذه. فهمنا الحكاية اللي احنا حطونا بين المطرقة والسندان. مرة عمل له قضية من الناس استعجاليه يوقف على الاشغال، وقفونا على الاشغال. اي تحب تاخذ رخصه انت باش تعمل الاشغال نتاعك، يجي يشري السيد عمل بك قضية يشري من عنده. وشكون الواسطة؟ الوالي نتاع سليانه، الله يبارك الله فيك، ولا يخدم واسطه ما بين امور ما تعنيش، والشرط مليار و500، مليار و500.